فرضية المصدر الازائي السينوبتيك وبعض التحليلات السريعة لتشابه الموضوعات مش الاقتباسات. الملف ده هقدم دراسة سريعة ومش هتكلم بالتفصيل، هتكلم باختصار شديد، اللي عايز يرجع له ممكن يكون مفيد للبعض. وهكرر مرة تانية، طبعا ده هقدم فيه اختصار لكل انجيل ومعجزاته والشواهد اللي ذكرها والاحداث اللي ذكرها، لكن اكرر اللي يدرس الكلمات وبخاصة في اليوناني هيلاقي اختلاف الالفاظ والتصريف والترتيب، لذلك لا يوجد عددين متطابقين حتى لو اخذوا نفس الاقتباس وكتب الاقتباس لفظيا، وده قله وعرفنا ان هم 11 واحد بس، او بعض الالفاظ من الرب يسوع المسيح اللي ذكروها لفظا لكن المقدمه بتكون مختلفه. ده يؤكد ان هم ما بيقولوش من بعض وما بيقولوش من مصدر مشترك، لكن بيتكلموا على نفس الحدث وهو حياه الرب يسوع المسيح، ولهم نفس المرشد ونفس المصدر اللي هو روح الله القدوس اللي بيقود الثلاثه وما بيلغيش شخصيتهم، وكل واحد بيعبر باسلوبه، لكن المعنى صح، لا يوجد فيه خطا واحد لانهم مساقين من الروح القدس. تكلمت سابقا عن اسلوب الاقتباس واتكلم هنا على المحتوى. الاحداث الخارقه، الولاده من عذراء اتكلم عنها متى البشير ولوقا البشير، مرقس لا. نجم بيطلع متى البشير بس. تحذير الملاك في حلم ذكر متى البشير في حادثتين مرتين، طبعا مره يوسف المره الاولانيه والمره الثانيه. ظهور ملائكه ذكرها متى البشير 4 مرات، لوقا البشير 4 مرات، مرقس البشير ما اتكلمش عنها خالص. انفتاح السماء الثلاثه ذكروها، نزول الروح القدس الثلاثه ذكروها، صوت من السماء الثلاثه ذكروها، التجربه في البريه الثلاثه ذكروها، والثلاثه كانوا مختلفين في الالفاظ رغم بيتكلموا على نفس الحادث. رد على الشيطان ذكرها متى البشير ولوقا البشير، مرقس لا. خدمة الملائكة ليسوع في البرية ذكرها متى البشير ومرقس البشير، لوقا لا. الكامل الشيطان اتكلم عنها متى مرة، مرقس 3 مرات، لوقا 3 مرات. التجلي الثلاثة ذكروه، والصوم والصوت من السماء 3 ذكروه، وهكذا. الزلزال على الأرض ذكرها متى مرتين، مرقس ولوقا ما ذكروهاش. ظهور القديسين ذكرها متى مرة، مرقس ولوقا ما ذكروهاش. فالحاجات المعجزة أو الخارقة تكلم عنها متى البشير، اتكلم على 22 حاجة، مرقس البشير اتكلم على 12، لوقا البشير اتكلم على 17. تعليم لاهوتية، الشفاء في السبت الثلاثة ذكروها، وغفران الخطايا الثلاثة ذكروها. نلاقي ده متشابهين فيه أكتر، فتلاقي شبه متطابقين، لكن تيجي بعد كده وصايا مهمة يركز عليها متى البشير ولوقا البشير، مرقس البشير يبتدي ما يذكرهاش، زي الصدقات من مال الظلم، محبة الأعداء، من لطمك على خدك الأيمن، اسألوا أعطوا من يسألكم ولا تدينوا، هكذا. بقية الحاجات دي اللي دايما تتكلم على المحبة نلاقي متى البشير ذكرها بس، مرقس البشير ولوقا البشير ما ذكروهاش. فأنقياء القلب متى البشير بس، صانع السلام متى البشير بس، من يأخذ بالسيف متى البشير بس، الصلاة في الخفاء متى البشير بس. فالإجمالي 30 14 22. تعليم الاسخيتولوجي أو الأبدية، العقوبة بالنار اتكلم عنها متى بس. اليوم العقاب اتكلم عنه متى بس. عودة المسيح يوم القيامة اتكلم عليه متى ولوقا. انتهاء العالم بعودته اتكلم عليه متى ولوقا. أحداث الأيام الأخيرة، عجائب في السماء وعلى الأرض غيرها والزلازل والبركة، الكلام ده كله اتكلم عنها الثلاثة. المجيء الثاني اتكلم عليه الثلاثة، اليوم الأخير اتكلم عليه الثلاثة، وأيضا المحتوى مختلف. الأحداث في الأربع أناجيل، أنا عارف إن إحنا بنتكلم في دراستنا على الاناجيل الازائية الثلاثة، ولكن ذكرت لكم الأربعة في الملف ده للي عايز يستخدمها. الموضوع هنا إنجيل متى وإنجيل مرقس وإنجيل لوقا وإنجيل يوحنا، ذاكر فيها كل حدث الشاهد بتاعه كان فين. مش هكمل أكتر من كده، ولكن اللي يحب يرجع لها هيلاقي أعتقد الدراسة دي مفيدة. مش مفيدة للرد على الشبهات، ولكن حتى لو أنت بالنسبة لك افتكرت معجزة معينة أو حادث معين مين من الأناجيل ذكروه، تقدر ترجع لده بكل سهولة. هيبقى عندك 3-4 ورق فلوسكاب تقدر تطبعهم حتى تخليهم معاك متطبقين في إنجيلك. عايز تقرأ بشارة زكريا تقراها فين؟ عايز تقرأ معجزة لعازر تقراها فين؟ هتلاقيها موجودة في الملف ده، أنا ملخصها. الدراسة دي الله يعلم عملتها في أيام الكلية، قضيت فيها سنين في أيام الكلية عشان ألخص الأربع أناجيل بهذه الطريقة. بالنسبة لي ده كان في الدراسات الشخصية وقتها، طبعا أيام الكلية ده من زمان. المهم، بشارة زكريا طبعا لاهوت الكلمة اتكلم عنه يوحنا بس، يوحنا 1 من عدد 1 ل 14. بشارة زكريا اتكلم عنها لوقا بس،
إصحاح 1 من عدد 5 ل 25. بشارة الملاك اتكلم عنها لوقا بس، من 1 عدد 26 ل 38. مريم تخدم اليصابات، إصحاح 1 عدد في لوقا أيضا بس. ميلاد يوحنا لوقا بس. ظهور الملاك ليوسف متى بس. يوسف يظهر الاكتتاب أنا آسف لوقا بس. نسب السيد المسيح متى ولوقا. ميلاد المسيح في مزود لوقا بس. قصة المجوس متى بس. ظهور الرعاة ملاك للرعاة لوقا. اختتام الصبي في لوقا. تقديم للرب في لوقا. نبوة سمعان في لوقا. نبوة حنا النبية في لوقا بالظبط أستاذ هلاكو، لأن لوقا أخذ أحداث حياة الرب يسوع المسيح في الصغر من القديسة العذراء مريم. هروب العائلة المقدسة لمصر متى. قتل أطفال بيت لحم متى. بس ده الشاهد يا جماعة بجد، يعني براحتكم زي ما تحبوا، ولكن اللي هياخد الملف ده يطبع الكام ورقة دول يطبقهم ويحطوهم في الإنجيل في أي وقت عايز يقرأ عن المعجزة أو الحدث يقدر يطلع ده كفهرس، يشوف المعجزة دي حصلت فين، مين من الاناجيل ذكرها، ويقدر يرجع لها بسرعة. بشارة المعمدان اتذكرت في الثلاث اناجيل وادي الشواهد، الاربع اناجيل وادي الشواهد. وصف مظهر يوحنا المعمدان في متى ومرقس بس. مواجهة يوحنا المعمدان للفريسيين في متى ويوحنا بس. تبشير يوحنا المعمدان بالمسيح في الاربع اناجيل وادي الشواهد. هكتفي بهذا القدر، كمان مقسمها بعد الأحداث لما تخلص الأحداث كلها موجودة هنا، تقدروا تطبعوها وتقدروا تخلوها معاكم زي ما قلت. كمان لحظة واحدة، دي بالنسبة للأحداث. بالنسبة لأمثال الرب يسوع المسيح برضو جايبها ايه الشواهد بتاعتها في الأربع أناجيل. ملح الأرض ذكروا متى ولوقا بس وادي الشواهد. نور العالم ذكروه الأربعة ادي الشواهد. حبة الخردل ذكروها الأربعة ادي الشواهد. مثل الزارع ذكرها متى ومرقس ولوقا ادي الشواهد. ابن صاحب الكرب ذكروها الثلاثة الأولانيين وادي الشواهد. العبد الأمين. محبة المال ذكرها متى ولوقا بس. الباب الضيق متى ولوقا بس. مثل الرجل العاقل. مثل العصفير. مثل الخميرة. مثل خروف الدار. دعوة الفريسيين. الوزنات. طيور السماء. زنابق الحق. الإدانة. نير المسيح. الحنطة. الكنز المخفي في الحقل. اللؤلؤة الغالية الثمن. الشبكة. دين العبد. فعلة الكرم. الابن الأكبر. العشر عذارى. تمييز الخراف، وهكذا موجودين اهم قدام حضراتكم. أيضا تقدروا ترجعوهم كملخص قدامكم الأمثلة بهذه الطريقة. أيضا معجزات الرب يسوع المسيح في الأربع أناجيل بطريقة متوازية. المعجزات اللي عملها يوحنا الحبيب ذكر 8 معجزات، ولكن في منتهى الأهمية ومنتهى الخطورة. متى البشير ذكر أكتر بكتير. كل معجزة واتذكرت فين بالشاهد ومين اللي ذكروها من الثلاثة. ولما توصلوا لنهاية الموضوع ده تحليل بسيط، متى ذكر 18 معجزة، مرقس ذكر 20 معجزة، لوقا ذكر 19 معجزة تقريبا شبه مختلفين فيما عدا متشابهين بحاجات بسيطة. يوحنا ذكر 8، فمرقس الأقل أعداد أكتر معجزات. وده يوضح لنا أن مرقس البشير كان مهتم لإظهار قوة الرب يسوع المسيح. لو متى ولوقا كانوا بينقلوا منه كانوا اهتموا بنقل هذه المعجزات، لكن هم بيركزوا على حاجة تانية. متى بيركز على ابن الإنسان ولوقا بيركز على الذبيح. لذلك ده يؤكد ان هم ما بينقلوش من مصدر واحد ولا بينقلوا من بعض. أكرر أخيرا مرة تانية أو ثالثة ورابعة وعشرة، المبشرين الثلاثة والأربعة أقصد أيضا شهود عيان، سجل كل واحد منه بأسلوبه وبألفاظه ما رأى وسمع بنفسه. لما ينقلوا من مصدر واحد وما نقلوش من بعض. لو كانوا نقلوا من بعض نقل المسطرة أو نقلوا من مصدر واحد لكانت تطابقت الألفاظ بالحرف في اليوناني. متشابهين في المعنى لما بيتكلموا على أمر واحد، هو حياة وألام وصلب وموت وقيامة وصعود الرب يسوع المسيح. أيضا لهم مصدر واحد وهو الروح القدس اللي ما لغاش شخصيتهم وألفاظهم ولا تعبيراتهم الشخصية، ولكن قادوهم لتكون تعبيراتهم لا يوجد فيها خطأ واحد. عارف الملف الأخراني ده يعني ممل للبعض، بس صدقوني لو هتحب تدرس الأربع أناجيل للتأملات الروحية
وعايز تجهز خدمة أو وعظة لتلاميذك في مدارس الأحد أو غيره، هيفيدك أول إن أنت تقدر بهذا الفهرس تطلع سواء الحدث أو المعجزة أو المثل بكل سهولة من الأربع أناجيل فين عن طريق هذا الفهرس. ربنا يبارك